مساء الخير اصدقائي الاعزاء. اليوم عندي فيديو تعليمي لاغنية عيد وحب هاي الليلة للفنان القيصر كاظم الساهر، وطلب احد الاعضاء الاعزاء تعليم كيفية عزف الچوبي، فهي الاغنية چوبي وبيات، يعني راح اعلم اغنية واعزف چوبي بنفس الوقت ان شاء الله. هسه خلينا نشوف، انا اعزف على بيات الصول، هاي الاغنية نعزف عيد وحب هاي الليلة على بيات الصول، يعني هي على مقام البيات بس انا اعزف على بيات الصول. خلينا نشوف درجات بيات الصول، منها تبدي. هاي نشرق اللا، هاي نشرقها، هاي هسه نشوف درجات بيات الصول. هاي ماشي، راح ابدي بالاغنيه بالكلام راسا، يعني منها يبدي من الصولو عيد وحب هاي الليلة. تنعاد مرة ثانية. ماشي، هسه يجي عند الچوبه. طبعا انا هسه مختار هذا الصوت لان هو مال چوبه هذا الصوت، فلازم نختار صوت يناسب عزف الچوبي. هسه يبدا عند الچوبي مال هاي الاغنية. طبعا الچوبي هواي بي حركات، كلش هواي بي، بس انا راح احاول يعني ابسطها قدر الامكان. يعني منها يبدي من السي بيمول. تنعاد مرة ثانية. هسه راح تبدأ حركات، راح تبدأ هسه عندي. شوف، تلاحظ اسوي شلون المثلث هاي. وارجع النوب الله. النوب اجي على الري. شوف صوري، ماشي. هسه النوب عندك حركات، يعني هم يعني تشوف يسووها هاي منها هاي. وهم راح اعيد هسه هاي الجزء الاخير هذا لان شوية مهم، يعني هذا هاي. شوي انتقل اجي على الدو هاي. هسه اكو حركات بس بيها شوية صعوبة هاي هنا. شو لا تلاحظ؟ يعني هاي الصول والصول والصول والفا والمي بيمول والري با. هاي النوب ارجع استقر على السي بيمول. ماشي. ويعني هذا حتى ويا لقاء راح شوية اشتغله، هاي مبطئ على مود كماني. هذا فد شيء بسيط، يعني انت تقدر تضيف بعد شطارتك بالعزف، حركاتك، بس انا اعطيتك يعني شغلات الاساسية مال تشوبي، وهذا فد يعني فد شيء بسيط نقول ان شاء الله يعجبكم. تحياتي لكم.